اديلك حقه والله رجعت مكانك يا القحفية. يبقى قطعك. ماما بنا يلا يبقى قطعك. فيري فيري جود. شوية حش شوية فش شوية صعبة والله غلجة هذه ما أعرف أقول له يا حليلكم والله. عدود البطة يحب الكل، حمود الكشخة دايم بير، عدود النزغة يقشر خير، فنان الطير ما لا ذنب. إيش قطعة؟ بس بابا لا يسوي قرقر واجد والله.